بسم الله، بكل مكان في السعودية يوجد صراف آلي. هذا الصراف الآلي تسحب منه فلوس بأي شارع، بأي مكان تسحب منه فلوس. شوف شلون الاستدارة مسوينها مرتبينها حتى السائق هو بالسيارة ما ينزل. خلي البطاقة، تختار اللغة، بكل مكان هاي موجود الصرافة. لا تصير شغل زايد، دخل الرقم السري. انا شايفها بالعراق بمكان واحد وعليه حمايات ويسدون البنك يم البنك، ومن يسدون البنك يعزل البنك تعزل. هاي موجودة بالشارع 24 ساعه، تسحب المبلغ اللي تريده، اكثر من مليون يصير عندك. نفس الوقت كل المحلات الموجودة هنا بالسعودية عندهم هذا الجهاز المتشعب. فقط اخلي هاي الواي فاي يطلع لي يقطعون حساب البضاعة اللي اشتريتها، حتى لو تشتري نستله. هاي الفلوس انسحبت 1000 ريال بحق ثلاث ورقات عراقي، 3 ورقات ونص تطلع 1000 ريال، واقدر اسحب سحبات ثانيه. يحق لي يوميا اسحب 2500 ريال. هاي هنا بالسعوديه، موجودة يم الحرم، موجودة بكل الشوارع، موجودة بالحدائق، موجودة بالمنتزهات. وبنفس الوقت قلنا ونأكد عليها انه هاي البطاقة مالتك بنزين تسحب منها، يستقطعون منك سعر البنزين. تشتري هسه اي شغله، يعني لبن او خبز بريال واحد، يقطعون منك من البطاقة اذا عندك بطاقه، وفي يسمونه كاش اذا ما عندك بطاقه، واللي عنده بطاقة يرتاح مباشرة يخليها. هذا نظامهم، نظام العملة الالكترونية النقديه.